السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ غاية بخير مهنيين؟ ان شاء الله كي يوصلكم la vidéo هذا كامل تكونوا بخير ومهنيين وباحسن الاحوال وباش ما تمنيتو. دائما نقول لكم نرحب بالمشتركات الجدد والمشتركات كاملين، وان شاء الله راكم تستفادوا وراكم يعجبكم المحتوى تاعي. ونقول لكم البنات اللي فايتين خفاف، ما تنساوش ديروا اشتراك و partage وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا. شكرا اخواتي. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم وصفات شابه بزاف بزاف وتستاهلوها نتوما. هنا الطريقة تاع الحريره ولا اسهل للبنات. هنا كما راكم تشوفوا يعني الوصفة هذه شابه بزاف بزاف، وننصح الاخوات يعني كي تجربوها اعتمدوها، يعني على بالي راح تعجبكم. هنا كما راكم تشوفوا عندي 3 بصلات، 3 طوماطيشات، يعني ديروا 3، 3.5 حتى 4 إلا كانوا عندكم حسب الحاجة. إلا كان عندكم البصلات صغار ديروا 4، وإلا كانوا صغار ديروا 3. هنا كما راكم تشوفوا أنا عندي 3 بصلات، هيا لا عندي 3 طوماطيشات كذلك، عندي زرودية، حبة بطاطا. هنا يعني درت البطاطا صغيرة، كما راكم تشوفوا يعني غير حبيبه صغيرة كامل، بوكي تاع القزبر. وانا دائما اخواتي نديروا النعناع كما راكم تشوفوا، النعناع ضروري يعطينا واحد البنه ولا اروع البنات. هنا اللحم اللي عندكم البنات، شوفوا اللي عندكم ديروا، عندكم الدجاج، عندكم les carcasses هكا عظومه تاع الدجاج ولا تاع الخروف، ولا شوفوا اللي عندكم ديروه، ما راكوش متقيدين ديروا. هي صراحة ما نمشوش ما نكذبوش على بعضنا، يعني الحريرات تاع اللحم تاع الخروف تجيب وحدها، ماشي اللي كاين ديروا به، اللي ما عندهاش يعني عادي البنات. نديروا الزروديه هنايا حبات حسب الحاجة. هنا كما تشوفوا الخضرة حسب الحاجة البنات، يعني على حسب الافراد العائلة ولا حسب الشيء اللي تبغوا ديروا. هنا كما راكم تشوفوا عندي الحمص وعندي الفول. احنا ناس تلمسان الحريره تاعنا ضروري نديروا فيها الفول، يعني ضروري البنات الفول. يعني صراحة درك ماشي كيما بكري، بكري كان الفول مطايش، mais درك الفول راه عزيز وبشانو. هنا كيما راكم تشوفوا الحمص انا عندي هنايا يعني درته في كيس بلاستيكي، يعني عادي بزاف. الاخوات يقولوا لي يا مدام الحمص كي ديري في كيس بلاستيكي، هم يديروا حتى في العراس خواتاتي، يعني درناه ودرناه الحمد لله يا ربي. هنا كيما راكم تشوفوا فنجان تاع قهوة كحلة تاع التاي، يعني عطيتكم بالعبر. هنا بالنسبة للتوابل عندي الكركم، عندي الفلفله كحلة، الفلفل الاحمر، القزبر، الكروية، الملح، السكنجبير، عود تاع قرفه، راس الحانوت، يعني هادو راس الحانوت البنات. نتوما ماذا بكم كي تروحوا عند العشاب، دوك راهم les épices راهم spécial، كل حاجة عندها les épices تاعها. الزيتون عنده les épices راس الحانوت تاعه، الحريره عندها راس الحانوت تاعها، البركوكس عندها راس الحانوت تاعها. شوفوا البنات راه كل شيء يعني من الاحسن. الانسان ماذا بينا احنا شحال ما نشوفوا هكا الحفايس في les réseaux، واحد يتعلم واحد. ماذا بكم يعني كي تشرو اي حاجة شروها les épices تاعهم، les épices البنات، التوابل ولا راس الحانوت راح يضربوا لكم دور كبير في الطياب تاعكم. ننصح الاخوات بازو على les épices، ماشي تقولي لا لا اللحم ولا ديك ولا ديك، لا لا les épices يعني ماذا بكم نتوما كل حاجة ديروا لها les épices تاعها، فهمتوني؟ داك العود تاع القرفه تقبضوه تغسلوه وتنفضوه مليح مليح خواتاتي وتحطوه. كي تجوا ديروا الحريره تاعكم، الحاجة الاولى اللي تبازو عليها العود تاع القرفه هذاك، لاخاطرش الا كان نسيتو الا كان طحنتو بال hachoir راح يفسد لكم المشي ال hachoir تاعكم، ال mixeur نتاعكم، يعني لا كان درتو به راح يفسد لكم. هنا كيما راكم تشوفوا اللي عندكم قلت لكم الدجاج ولا الخروف ولا المرصوات اللي عندكم، même تقدروا ديروها بالشحم، تقدروا ديروها ب les carcasses تاع الدجاج ولا هكا طيفات تاع اللحم ولا الشيء اللي عندكم. كيما شفتوني عندي كذلك مورف تاع طوماطيش. انا دائما الطوماطيش ما نصورهاش معاكم دائما، ما على باليش علاش، بصح راني وريتها لكم هنا في الفيديو. يعني هذه هي الوصفة تاع الحريره تاعنا تاع تلمسان. وعندنا عده وصفات البنات، وعندنا كيما نقولوا كل واحد والطريقة تاعه وكل واحد واللمسه تاعه. يعني احنا في ناس الغرب كل واحد والحريره تاعه، يعني صراحة كل واحد وكيفاش يديرها. نهار حنايا كيما في رمضان، الاغلبية نديروها بالخميره. حنا كيف كي يجي الاول تاع رمضان نديروا نوجدوا الخميره ونحطوها، نبقوا غير نزيدوا عليها. هذا ما كان البنات. هنا كيما راكم تشوفوا حطيت اللحم يتقلى هو الاول، وحطيت البصل كيما راكم تشوفوا رابيتها في ال hachoir ولا يعني كيما تبغوا ديروها. تقدروا même ما ترابوهاش عادي، تقدروا تقسموها يعني غير مرصوات مرصوات عادي البنات. يعني انا صراحة كيما نديرها تجيني. كيما راكم تشوفوا راني تاني الطوماطيش رحيتها كيما راكم تشوفوا كلشي رحيته. يعني راني دايرة معكم بزاف الوصفات تاع الحريره، ماذا بكم تدخلوا جربوا شوفوا وردوا لي الخبر البنات. هنا كما راكم تشوفوا داك القزبر تحزموه وتخلوه عادي البنات. وسر البنه نتاعكم خواتاتي في التقليه، شحال ما تقلوا الماكلة تاعكم راح تحصلوا على بنه شابه. هذه هي البنات. و même كيما قلت لكم les épices البنات، ماشي غير تروحوا ديروا اي les épices، لا، كل ماكله سيو ديروا لها les épices تاعها. و les épices ماذا بكم تخيروا جديد كيما انا صراحه، يعني صراحة هاد المرة كلشي يعني درته جديد، ما شريتش كيما نقولوا les épices مطحونين، يعني شريتهم وطحنتهم، يعني طحنتهم في الحانوت، يعني رحاهم لي. باذن الله ربي يكتب وعطانا عمر، المرة الجاية نشري الرحى هذيك تاع les épices ونبقى نخدم بوحدي في الدار. انا كنت نخدم يعني صراحة ما نكذبش عليكم، كنت ندير les épices نطحنهم في الدار، mais الرحى هذيك كانت عندي غير ديك الرحى تاع بكري، ديك الصغيره، ماشي تاع بكري، ماشي تاش بكري بصح يعني من بكري هادو كانوا كاينين عند اماتنا وعند العائلات تاعنا كامل، يعني هذيك فسدت لي وما مداري نطحن فيها. انا نفضل يعني يشوفوا les épices، والله العظيم صدقوني البنات كي ترحوهم في الدار احسن ما تشروهم من الحانوت تاع الميزان. انا كيما داك النهار شريت الفلفله حمراء، الحق دركا بعثت لي جارتي، بعثت لي حبيبتي، وعندي وحده حبيبتي بعثت لي من l'Algérie، بعثت لي العكري تاعهم والفريك ولا اروع. شريت منها والله العظيم شريت منها غير حاجة خفيفة قيس 10 mille تاع فلفل احمر، تشوفوا تقول colorant و ça y est. هذا ما كان. هنا كيما راكم تشوفوا بعد الحريره تاعي ما تقلات مليح مليح، وضفت ديك المغرفه تاع الطوماطيش، وانا راني مغليه الماء، يعني الماء حميته مليح سخنته، ما حطيتش الماء بارد. كي تقلوا دائما خواتاتي، كي تكونوا تقلوا الماكلة تاعكم لازم الماء حامي، mais كي ديروا بارد في بارد عادي البنات. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما قليت الماكلة تاعي ووليت مرقتها، هنا دوك واش راح ندير انا؟ دوك نخليها، يعني لا بغيت نزيد المرقه الماء نزيد، ولا تخلوها كيما هكا. دائما نقول لكم نتوما على حساب افراد العائلة وعلى حساب الضياف، كان اللي يبغي يطيب الحريره كل يوم، كان اللي يبغي يطيبها نهار بنهار، كل واحد وكيفاه، كان اللي يبغي 3 ايام، يعني كل واحد يدير اللي تساعدو ويدير اللي تخرجو. صراحة بكري ماتنا بكري والله العظيم، يعني ريحه رمضان تشميها من الليل، يعني الحريره يوميا تنتصب، يعني نعقل على ميمتي الله يرحمها، الحريره يوميا تنتصب، يعني قانون ما كاش اللي يقلعها وما ياكلوها لهاش في الدار، زعما ياكلوها جديدة ما يبغوش ديك البايته ولا. و mais درك الناس الحريره كي تبات تصبح رحنا نتبعو ورحنا نعاندو، وهذه هي. هنا كيما راكم تشوفوا بعد الحريره تاعي ما طابت، قلعت داك العود تاع القرفه ونجيب ال mixeur ونميكسيها. هنا كيما راكم تشوفوا هذه هي الخميره تاعي، انني دايرتها طلقتها يعني بالخميره. شوفوا الحريره تاع الخميره تجيب وحدها، يعني صراحة تاع الفرينة وحدها وتاع التشيشه ولا الفريك تاني تجي وحدها، mais كي ديروا الحريره تاعكم بالخميره تجي روعه البنات. يعني صراحة يعني بغيتو ضيافكم ولا زعما surtout لي البنات اللي يسكنوا مع العيال ولا، يا اختي الواحد au moins يوري روحه ويوري حنة يديه يا اختي، ما الانسان ما يخليش الناس تضحك عليه. كما تعرفوا كاين بزاف افراد العائلة تاعنا الجزائريين يطنزوا على الماكله، بصح كي يصيبوا واحد fort عليه ما يصيبوش ما يهضروا معاه، بصح الا كان صابوه عيان في الماكلة ديك العروسة مسكينه يبقوا يتغامزوا عليها ويضحكوا عليها. راكم تعرفوا الشعب الجزائري تاعنا. هنا كيما راكم تشوفوا انا الحمص تاعي خليته ما بغيتش نرحيه، وانتم كل واحد تبغوا ترحوه عادي، انا بغيتها هكاك مصوره. هنا كيما راكم تشوفوا طلقت الخميره تاعي، يعني ما خليتهاش هكاك عاقده، يعني طلقتها زدت لها شوية ما وطلقتها ودرت نخلي الحريره تاعي تطبخ. تبغوا نتوما ترموا حبه تاع التشيشه ولا حبه فريك، يعني كمية قليله البنات، يعني حاجة قليله، ولا شربه ولا فتاته تاع روز، يعني قسم غرفة تاع ماكله. تبغوا ديروا روز ولا تبغوا ديروا الشوربة تاع vermicelle ولا تشيشه. حنا يعني في المنطقة نتاعنا دائما كي نكونوا نغليو في الحريره نرمو ديك المعلقة يا روز يا شوربة يا يعني تجي شابه، جربوها وما غاديش تندموا. بالنسبة للاخوات اللي تبغي دير الليم، يعني دير نص حبه تاع ليم وديرها تغلي مع الحريره، واللي ما تبغيش هنا كيما شفتوني انا زدت ربطه تاع قزبر وزدت درت الخميره كيما شفتوني، ودرت الكروية في التالي. الكروية نديروها في الاول في التالي، يعني كما تعرفوا الحريره شبحها الكروية البنات، ضروري حنا نديروا الكروية. هنا كما راكم تشوفوا هذه واش راح نزيد عليها انا البنات؟ راح نزيد عليها شوية تاع فرينه وشوية تاع ماء. ونخبيها، يعني غير عليها ربي، من كيما نقولوا ماشي كل يوم نبدا ندير، لا، غير على هذه الخميره اللي راكم تشوفوا فيها. دوك نزيد عليها شوية تاع ما وشوية تاع فرينه ونخلطها مليح مليح نغطيها ونخبيها يا في الفريجيدير ولا شوفوا نتوما ما تبغوا. هنا بعد الحريره ما طابت تاعي، هنايا درت الشيفلور، يعني الشيفلور يجي تاني شباب مريقه طويجين. الزيتون البنات تاني درت الكمية هذه اللي راكم تشوفوا فيها اللي راني حاطتها في الطبسي، هذه هي اللي درتها. يعني انا مانيش نكثر الماكله، راكم تشوفوا بعينيكم والله ماني نكثر، مع كما كتعرفوا surtout كيما تكونش يعني افراد العائلة كامل متلايمين، راكم تعرفوا. هنا الطبسي تاع السلطة نفطروا به ونتسحروا به. هنا les quiches البنات، يعني شوية حمرتهم. هنا كان في خاطر الخبيز خواتاتي، شكون قولوا لي شكون يديروا الخبيز؟ يعني انا نموت عليه الخبز. هنا كيما شفتوا يعني حشاه خفيف ظريف. هنا درت les tartelettes تاني، فوت لهم شوية في الطياب ساعة ساعه، نهرد السوق دائما نفوت لديك الحاجة طيب. يعني صراحة كان اللي يبغي لي.